السلام عليكم خوتي ومرحبا بكم في فيديو جديد. فيديو تاع اليوم خوتي راح نبعث message ل 15 influenceur، نقول له في عفسه ما تجيش في بالو يا، ونشوفوا la réaction تاعهم، est-ce que راح يمشيو لي ولا راح كش ما يصرى مشكل بيناتنا. خوتي اني ناوي ندير مشاكلك فاهم، وبكون اني عندي اكثر من 140 abonnés، 140 K، زيد لي وحده K، 140 K abonnés في انستغرام، تسمى هذه احتمالية كبيرة راح يشوفوا les messages تاعي، راح يريبونديو لي. المشاكل خالي مشاكل يا. قبل ما نبداو برك حبيت نقول لكم عفسه، تشفاو هذا الفيديو اللي درتو خوتي، الحكاية تاع كي سرقوا لي 700 دولار، غادي نحاولوا l'application Google Play. امشي يا تسرقني نتايا تسرقني، ها واش ربح خوتي. لا thank you so much ليكم جميع واحد دار واش قلت له، جميع واحد راح كتب لهم commentaire تطبيق سيء والله انتم الصابين نصاب. والله واحد لقيته يحلف خوتي، قالوا والله غير سرقوا لي دراهمي هذوما النصابين. سيد عنده 5 دقائق قبل يكتب commentaire جا من عندي، كيف حبيبي 5 دقائق سرقوا لك دراهمك يا؟ والله خوتي يعطيكم الصحة، ميرسي بزاف و ça fait plaisir. و abonnez يا خو، زيدوا abonnez وهذه هي يا، وندخلوا direct في الفيديو تاعنا. Bon خوتي، concept ساهل بزاف، عندي 15 influenceur هنا، نبعث لهم message كل واحد واش نقول له، ونشوفوا على 24 ساعة est-ce que ريبونديو لنا ولا ما ريبونديولناش، est-ce que يمشوا لنا راك فاهم، parce que انا حنسقسيهم عفسه ما تجيش في البال، est-ce que حيمشيو لي ريبونديو لي ولا ما ريبونديو لي خلوا لي في. L'influenceur الاول الياس لاموري اللي يسكن في تيارت خوتي، ما عندوش الماء يا اخو، ما عندوش الماء صح. الياس لاموري عفسه سهلة بزاف يا اخو، ندخلوا لجوجل نكتبوا bottle of water يا راك فاهم، هادي خوتي نديروا لها copy image. هاتي هم ابونين يعني ما ابونيه. قال لي ريبوستي لي ال reel تالي خراي ما خراي، ماليش دوك نقول لك شكون الخراي. اسمع اسمع، نبعث لك وحده كيما هادي، تحب نبعثها لك ولا؟ اني لقيت فوردو زيادة عندي غادي حيطيح لي يا لا، surtout كي يزيد يشوف هاد الفيديو حيطيح لي غادي. Stay hydrated خوتي، الماء مليح. خلاص بعث له message 24 ساعة نعاودو نشوفو واش ريبوند لي. L'influenceur deuxième خوتي رؤوف بالقاسمي، رؤوف نزيد له شوية. رؤوف خوتي انتيك، رؤوف انتيك خوتي، رؤوف انسان ناس ملاح. عنده كبش هنا خوتي، هاو كبش هذا لو كان توقفوا تلقاه طويل على رؤوف. معليش يا اخو، والله رؤوف انسان عزيز. السلام عليكم خويا رؤوف، j'espère تكون bien والامور تكون بخير يا اخو. كنت مريح جاتني question في راسي حبيت نسقسيك، est-ce que شوف ما تفهمنيش غلط يا شغل حبيت برك نسقسيك فاهم، est-ce que كي تروح الحفاف شغل مازال يدير لك هذيك ال planche باش تريح فوقها donc انت ما شغل خويا رؤوف ما تفهمنيش بالغلط، وعلى بالي دوك على بالي دوك تبدا تبكي، mais شغل قول لي برك يا خو، parce que انا كي يجوني les questions في مخي ما نقدرش نرقد في الليل يا. يلا على العزيز خويا رؤوف يا، باين بلي كي سمعت vocal حيقعد يبكي خوتي، تعرفوا ال planche تاع الحفافين. رؤوف يا 24 ساعة نشوفوا خوتي est-ce que يطيح. ايو بيتر، ايو بيتر خوتي شكون ما يعرفوش ايو بيتر؟ خمم فيها مليح. Officiel يكون خرج لك في فيسبوك، يكون خرج لك في انستا، يكون خرج لك في يوتيوب، خمم فيها مليح. ايوب بيتر واش نقول له؟ السلام عليكم خويا ايوب، خويا ايوب حبيت برك نسقسيك واسمها المشطه تاعك يا، باش كي نروح عند الحفاف نقول له يديرها لي ديرها. المشطة تاعي واسمها؟ اسمها المشطه تاعك. المشطة تاعي. خمم فيها مليح. معمر كيلر بي خوتي، كيلر بي قاتل النحل. خويا معمر علاش تقتل النحل يا اخو؟ علاه زعما كيلر بي وماشي كيلر سي؟ نقصر يا لا خوتي، ما معمر العزيز معمر ما ماشي يدير عليا parce que على بالو يا رادكس خوتي. السلام عليكم رادكس معكم، مرحبا بكم فيديو جديد. شوفوا له رادكس خوتي كان يدير لي بودكاست منا ما تولي دير حكاية تاع خوف. اليوم على الساعة 8 حكاو لي واحد الحكاية خوتي تسمعوها لحمك يتشوق ما تقدرش ترقد في الليل يا. سمعت طبطيب برك هنا bizarre خوتي، bizarre كيف يحب القطوطه، سمح نسقسي على القطوطه يا. السلام عليكم خويا راديكس جي راديكش. السلام عليكم خويا رادكس، j'espère تكون bien. خويا رادكس حبيت برك نسقسيك tant que نتايا تحب القطوطه موالف تربيهم. شوف هي انا لقيت واحد القط صغير بزاف غادني جبته للدار، جبته معايا للدار، المشكلة ويخرالي في الارض، تسمى كيفاش دوك الالموي راح يديرها في طوالاتك فاهمني؟ ما والله ما على بالي، انا حبيت نسقسي انسان ما لقيت حتى واحد نسقسيه من غيرك انت، كيفاش ندير معاه برك يا sinon نعاود نرميه للزنقه انا والله ما قدرت يا. حيسمع ضربي الزنقة يجي يقول اعطيهولي. نبعث له تصويره تاع قط خوتي، نبعث له تصويره تاع قط يا damn يا اخو، بعث له واحد تصويره خوتي، راك هذا القط. يجي يجري ليا للدار يا خو باش يديه. هاوليك يا خو، هذا هو الخراي يا خو، وين يمشي يخرا يا خو، حاشاك يا خو، والله حاشاك، وين يمشي يطلقها يا. حبيت ندريسيه كيف ندير له. Next one is ريفكا يا ريفكا، ريفكا خوتي، ريفكا jamais هضرت معاه، شو ماني دايرلو abonné، ما هضرت معاه ما والو يا jamais، راك فاهم، وما نقدرش نبعث له vocal يا خوتي. ريفكا واحد الوقت دار giveaway داخل شيبس تاعك، فاهم، شغل تلقى واحد ال ticket، هذاك ال ticket باش تربح iPhone 17 ولا. نبعث له السلام عليكم خويا ريفكا، انا خطره شريت شيبس تاعك لقيت فيه ticket مكتوب فيه. A few moments later. خوتي حكاية والله غير حكايه، بيو شنو والله غير هذا وين جات في بالي، روح برك اكتب تيري برك يا خو، المهم ريبوندي. Damn يا خو damn، هادي كاع خوتي المران كعباك وشنو، المران كعباك وشنو، لو كان يكون giveaway ما كاش منه، تسمى السيد حيتوسوس. شوفوا واش ريبوندينا على 24 ساعه، بالك فيها iPhone 17 Pro Max. الله. الانسان اللي موراه اللي هو الزنبق، الزنبق حنكريولو حكايه، حنكريولو حكاية خويا. الزنبق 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 الزنبق، واش نقولوا له خوتي؟ جاتني idée نديرها للزنبق ولا راكليطه، زوج عباد يا. السلام عليكم الزنبق، j'espère تكون انتيك خويا الزنبق. جاني واحد حاب يدير publicité، راك فاهم، قال لي واحد 2000 دولار يا خو، هاد l'application شغل l'application شو قبل كلش هو راح يخلصك، راك فاهم، يخلصك قبل ما ديرلو publicité l'application تاعو. قال لي وشنو شغل proposer لي انسان واحد اخر باش ندير معاه هاد ال collaboration. المشكل وراه المشكل كاين انت وكاين راكليطا. دوكا est-ce que شغل انت تخدم سكيمي بلا ما تحل براكليطا يا خاطر قال لي انسان واحد برك يا بل ويخلصك، يخلصك normal ويبعث لك دراهم وكلش يا. يا خو حنديرها كحلة بيناتهم يا، والله راح نديرها يا خوتي النمام يا. هذاك نفس ال message نحي بك كلمة زنبق رومبلاسيها براكليطا. السلام عليكم راكليطا يا راكليطا، وجاني واحد يا خو حنديرها كحلة، عباك مشاكل يا جد. عباك المشكل نعرفهم للزوج، تسمى ما جاياش هذا تقول له هذا ما تقولوش، وانا واش درت؟ رحت درتها بيناتهم، ما يهمنيش خوتي المشاكل يا اخو. Next one اسلام بيالدي، اسلام بيالدي خوتي، اسلام بيالدي انسان انتيك، انسان vrai antique يا خوتي. السيد روماركيتو بلاو يدور بزاف مع موحى اوريجينال، موحى اوريجينال فتح حانوت تاع بيتزا، راك فاهم، تسمى واش معناتها؟ دوك نكريي له سيناريو من راسي هيدا ونقول له. A few moments later. السلام عليكم خويا اسلام، اسلام حبيت بك نسقسيك على البيتزا تاع موحى، انت دختها est-ce que بنينه؟ Est-ce que فاني حنا كوموندي عليه quantité كبيرة، mais وشنو اني خايف تكون عيانه يا خوك، فهمني؟ سوف قول لي رايك فيها، donc انت راك دايقها déjà، est-ce que antique ولا عيانه يا fuck. شنو هاد السيناريو خوتي؟ تيري برك على با quantité كبيرة على عندي شركه، ان شاء الله يا ربي قول لي عيانه باش نبعثها له direct الموحى، mais هذا ما يمنعش باللي next one راح يكون موحى اوريجينال. السلام عليكم خويا موحى، خويا موحى درت commande البيتزا يا خو، راهي ضاربه واحد زوج سوايع ما لحقهاليش ال livreur، livreur نعيط له يقول لي راني جاي راني جاي، ما كان والو يا خو، est-ce que ما على باليش يا خو مالي ليها ولا ما على باليش واش ندير يا. دوك ريبوندي لي خوتي يقول لي واش من بيتزا، انا ما نديش livraison خويا العزيز، راني مخلطها خوتي الفيديو حتتخلط. خوتي جعفر ستور، جعفر ستور يبيع les t-shirts منا معروف خوتي، جعفر معروف يا. السلام عليكم خويا جعفر، خويا جعفر او تقبني البرد يا خو، ما تستيكينا بوسمو ensemble يا خو، ensemble تاع One Piece ولا راك تعرف يا خو، ندورو لك publicité يا خو، نديرو لك story، تحب حتى نديرو لك فيديو يا خو، ما كاينش مشكل. Fuck دوك يقول هذا قلاب يا قلبة الالكترونية عادية يا خو، خاوتي مانيش هكذا والله، ماني اقسم بالله ما. دوك نشوفو شحال ريبوندي لنا. هشام كوك ارواح، يا ربي واش بيه هذا، لازم نديرلو follow على كريستيانو هشام. Muchas gracias, afición. Este es para vosotros. روح برك معليش following روح يا خو، ما نقدرش نبعث له يا خو، نحيت شو ال follow اني اللي هشام كوك خوت، نرومبلاسيوه بخضره باذن الله. تعرفوه خوتي هذاك اللي يدير حمله التشجير تاع خضرة باذن الله، خضرة بإذن الله. ايه يا راح يطيحوا لي خوتي والله راح يطيح. Copie copie l'équipe هوفا، هوفا عنده تيم ماكس. السلام عليكم خويا هوفا، خويا هوفا شوف عندي 10 ملايين من الاخر، est-ce que هاد ال 10 ملايين تكفيني باش نجيب تي بوكس؟ 10 ملايين rétroviseur تاع تي بوكس وما تجيبوليش خوتي. خوتي ماشي غير تقولوا les Algériens، même مستر بيست حنبعث له حنقول له اسمع est-ce que تاكسبتي لي في الفيديو الجاي تاعك، نبعث له hello مستر بيست، نبعث له خوتي. ترقبوني في فيديو تاع مستر بيست. بلال الفضيلي، بلال الفضيلي، بلال الفضيلي، ما نقدرش نبعث له، يا ربي ما نقدرش نبعث له. علاه؟ حاب نبعث له vocal خوتي، حاب دوك هذا كيف نقول له؟ خويا بلال، gaufrette 5000، اك تحرش بيا، علاه هذاك كي ندير؟ نبان نعرش، غادي نبان نعرش، بصح ماني نبان نعرش خوتي. normalement فتنا 15 influenceurs، راك فاهم؟ normalement فاتت. نشوفوا est-ce que حيريبونديو لنا ولا ما يريبونديوناش على 24 heures. تسمى واش حندير؟ أوب. وقبل ما نعاودو نولو خوتي، خلوني نبريزونتي لكم هذا المايك من شركة فايفين واسمو AM 8T. هاولي تجي شغل دبابة. دب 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 دب. بوح نديرو ال unboxing خفيف ظريف، راك فاهم؟ هذه هي الباطا، كي تفتح الباطا، تفتح الباطا هاي ليك، تنحي لها هادي، وكيما راك تشوف هذا هو المايك تاعنا. يجي فيه مايك، يجي فيه stand تاعو اذا راك حاب تعلق المايك في البيرو ديالك، bien sûr stand تاعو هذا هو. هذه القاعدة تاع stand اللي حط مونطا في الطابلو، والكابل يجي USB، واذا راك حاب تبرونشي في تليفون يجي ب Type-C. هاوليك يدي، يا يدي ما عنديش تفارتين. المهم هاوليك خوتي، والمهم والاهم كاع في هاد البواطه اللي هو المايك. المايك هذا حنحيوه من الباطا تاعو، voilà. الباطا مادام نديرو بها تسمى نرميوها. وكيما راكم تشوفوا هذا هو المايك تاعنا، يتبرونشا في ال PC منا، عندك Type-C اللي يتبرونشا فيه، عندك واسمو تاع كيتمان باش تسمع روحك كي تكون تهدر، وعندك المدخل تاع XLR. هادو هما اللي عندهم les cartes son. Bon، انا ما عنديش carte son خوتي، تسمى حنبرونشيه direct Type-C. A few moments later. وهذا خوتي نكونوا مونطينا المايك تاعنا، عفسه easy بزاف. دوك العفسة اللي بقات فيه c'est que حنبرونشيوه بال PC ونتستيوه. اح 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 اح، et voilà خوتي، هذا راه شعل المايك تاعنا كيما راكم تشوفوا. في القفله هذه تاع الضو خوتي، bon ديرو غير هاك، hop hop، او يشعل. هنايا تكونترولي ال gain تاع المايك. دوك نسيوه خوتي، دوك نسيوه، ودوك ندير لكم 3 2 1. وشنو؟ المايك راه عندنا مايك خوتي، c'est bon. علاه يا président عندي 20 مايك. المايك هذا خوتي اللي حاب يشريه حتلقاو lien تاعو تحت في ال description، اضربوا طلع عليه في AliExpress ويلحقكم للجزائر. اللي حاب يشري، اللي حاب يبدا به صناعة المحتوى، هذا ماشي تاع صناعة المحتوى، هذاك شغل كي تكون avancé وما تزيدش كاع تسحق مايك يا انا تبان لي. Anyway، دوكا شوف راهي فاتت تقريبا 24 ساعه، نعاودو ندخلو ونشوفو est-ce que ريبونداو لنا ولا لا. لا، اول انسان هضرنا معاه اللي هو لاموري الياس. خوتي شوفوا واش ريبوندا لنا لاموري الياس. Bon، يكون ريبوندا officiel خاطر ريبوندي. هاوليك يا بعت لك 750 دولار. شوف يا حمار، 750. والله خواتي السلام عليكم. تين تين تين. صح خواتي، والله عنده الحق، يا ما خبطوني ب 750، يا 700 700. اي اي اي. قلت لهم رابلي، والله غلقت خوتي، والله les hommes، يا les hommes هادو هما اعداء النجاح. شتو ساعة خوتي، نروح الرؤوف بالقاسم. يا صبرت، شوف رؤوف اش ريبوندا لنا. يا ريبوندا رؤوف، يا دقيقة باش نسمعوا يا. Bon، السلام عليكم. وعليكم السلام. هذا سؤال صعيب شويه. وننصحك مونطي الكيتمان يا اخو. مونطي ما خوتي، دقيقة دقيقه، لا خوتي مونطي. عباك وش مونطي لي؟ ماشي مونطي. نقول لك وش مونطي لي، مونطي لي، استغفر الله، يا يمونطي لي اخو، روح ما تدصرنيش يا اخو، روح راني مقلق. زعما ما يمونطي لك ولا قادر يمونطي لك ولا تاني قادر يمونطي لك. ما نشفالو قدناها خوتي، نشفالو كان يدير لي بودكاست قد نشفالو كان mais معليش نعذرو خوتي، شغل باينة بلي كيستيو تتجرحوا على بها، قال لي هايدا معليش يا نعذروه نسامحوه، روح برك. نشوفوا ايوب بيتر، يكون خمم فيها مليح officiel يا. مشطة ولاد القصبة. اوه. هذه اسمها مشطة ولاد القصبة. تما العزيز واش تسمى المشطه تاعك يا؟ مشطة تاعي واسمها مشطة ولاد القصبة. اللي خصاتو مشطه كيما هادي خوتي يروح عند الحفاف يقول له السلام عليكم، دير لي مشطه ولاد القصبة. كيلر بي خوتي، شوفوا كيلر بي واش قال لنا. هذا وين شفت vocal شافو 12 تاع الصباح، واش بعت له البارح؟ اصبر خويا معمر، علاش تقتل النحل يا اخو؟ علاه زعما كيلر بي غامل خوتي، والله راه غامل يا اخو، عنده الحق والله راه يا خويا، والله راه عندك الحق تريبوندي لي هكذا، يا اسمح لي mais غملت البارح يا نو كان غير ما كيلر نو كان خير ما شفتش ال vocal يا ما فهمتش واش. شوفوا هذاك est-ce que ريبوندا ريتيكس يا ما ريبونداش يا. ما ريبونداش خوتي، ما حلبنيش. كوفرا كوفرا، supprimer les messages، كوفرا خوتي. واحد ما شاف، شتو ما شتوش، خلاص c'est bon خوتي. راديكس متكبر يا متكبر. ريفكا يا ما ريبونداش. تسما شو تسما، انت ما حبيت تربحنا تانيك. نهار قال لهم ديروا لي reel على التصميم تاع الشيبس، درت له reel خوتي، التصميم تاعي كان هو ال meilleur، ما خيرنيش. دوكا شغل giveaway ما خيرتنيش. خوتنا، من اسوأ les chips اللي كليتهم في حياتي تعريف كا الزنبق الزنبق يا الزنبق. خوتي، الزنبق وراك ليطا ياك، درت لهم قالب. رحت عند الزنبق قلت له شوف، كاينه publicité، ما تخبرش راكليطا، بروبوزيك انت للسيد. ورحت عند راكليطا قلت له شوف راكليطا، كاين publicité، ما تخبرش الزنبق، نبروبوزيك انت ال publicité. تما باش نشوفوا est-ce que راح يفضل يدير هذيك ال publicité ويدي دراهم وحده، ولا يقول للزنبق وما تشغل ما يديروش للزوج. تما درتها بيناتهم، راك فاهم خوتي. وشنو ريبوند لي راكليطا هو الاول. تما راح نشوفوا la réponse تاع راكليطا ومن بعد نولوا للزنبق واش قال لنا، راك فاهمني. واش قال لي؟ قال لي 2000 دولار يا خو، منك sérieux؟ شغل شم فيها اللوش، راك فاهم. mais وشنو انا واش قلت له؟ قلت له خاطش l'application هذه يربح منها، تسمى ال IQ يا application يربح منها، منطقي باللي يدير لها pub غالية كاع هكذا. plus انا قلت له 2000 وقبلت، ما انا اللي بروبوزيت له 2000 دولار للسيد هذاك، soi-disant بروبوزيت له 2000 دولار وقبل، وقلت له زعما تخلصني قبل الفيديو. تما هذه قالت لهم كي او يا تخلصني قبل الفيديو، صح ما تخلصنيش قبل الفيديو الامام باش ما يشكش باللي scam ولا. قال لي ساهل هذا، نهضر معاه نقراه مليح يا. قلت له حبيت نكونفيرمي له، نبروبوزيك انت؟ قال لي اه. قل له تسمى واش معناتها خوتي؟ بريفيرا يدير pub وما يقولش الزنبق، فاهم. bon خوتي، ما شكوش في السيد، دقيقة دقيقه. قلت له d'accord، خلي له انستا تاعك يبعث لك ولا ايميل تاع ال business تاعك. اليوم عاود ريبوندالي يا ريبوندالي على 12 خوتي. قال لي طول حبيبنا هذا السيد كان يستنى 2000 دولار، يقول لك 2000 دولار نروح ما ندير بيها. خوتي، 12 تاع الصباح انا لقيت message طول حبيبنا هذا، شغل باينة باللي قلت له فرانكي. قال لي والله يا اخو غير كنت sûr بلي scam، والله والله غير كاين منها صح. هذا راكليطا خوتي، راكليطا قال لي اعطي لي تشو نهضروا مع السيد ونشوفوا، بالك صح كذاب، بالك صح، ما على باليش خوتي. دوكا نولوا للزنبق ونشوفوا واش قالنا الزنبق direct خوتي. قال لي يا خو نقول له الراكليطون نتقسموا دراهم، من الاخر شغل نقول له نتقاسموا دراهم. قلت له كيف نقسموا؟ من الاخر انا ما نقسم، انا شغل ندير pub تاعي ما نقسمش يا. قال لي لا لا، انت يا كي دير لهم pub يخلصوك 2000 وانا 2000. قلت له اه، هم بعد شغل نمد 20 دولار، مليحة مليحة 20 دولار يا خو، انا نتفاهم معاه ونقسم معاه. تما قال لي بلي انا اللي راح نتفاهم مع السيد وانا اللي حنقسم معاه، راك فاهم. 1000 دولار 1000 دولار ويقسم مع راكليطا 1000 1000 يا. قال لي هو تاني كاين مرنك عليه. قلت له 1000 كاع خو مو ما تشوش قال لي. اخو واش نقول لك، دوك هو قال لك 2000 دولار كي دير له انت pub، وزعما انا اذا درت له 2000 دولار يا خويا انا نتقاسمها مع راكليطا، زعما هذيك ال 2000 دولار نعطي له 1000 وانا 1000 يا خويا. هنا يا واش راح دير يا؟ ما كاش والله ما كاش، ما هو تاني على بالي. الزنبق صديقي يحفظ عهد الأصدقاء، يعرف كيف يجابه الأيام. خوتي، والله الإنسان كيما هذا شوف ما يحوس يفهم ما والو. من الاخر نقسم خويا العزيز، انا مشيت بروبوزيني انا وانت ما نقسم direct نقسم معاه. خوتي، علمنا معنى الوفاء ده. خوتي، والله طماتو يا الزنبق يا W، والله W. خوتي، لحقت لها دقيقة، كتب W زنبق في les commentaires. خوتي، والله يا خو انسان كيما هذا على بالي دوك يدخل يشوف الفيديو، نديرو له W. خوتي، والله يا انسان زعيم، preuve انا بلي هو انسان زعيم. هذه هي. نشوفوا اسلام بيلدي، قلنا له est-ce que البيتزا تاعها originale بنينه ولا لا؟ لا قلنا رايك فيها، دوك نشوف. زايكو، راك live، راك live، راكم live، راكم live. فاق لي يا اخو، والله فاق لي. المهم شريكي، بكل صراحة ها. والله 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 غير بنا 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 شي زعما ديالي صاحبي ولا mais والله هاني مازال في خاطري نعاود نطلع لعين نعجة غير باش نعاود نذوق البيتزا تاعو. والله شريكي. اول مرة يدير عفسه شابه. تلفت له من البنة يا السي، تلفت له من البنة خوتي. Normal، الاسلام ياكل كلش normal. يا خويا بروفانا باللي البيتزا تاع موحا بنينه. Thank you اسلام. موحا تشوف، انا ندير لك publicité موحا، انا واسلام درنا لك publicité، مانيش وحدي. يا نروحو عند موحا. السلام عليكم خويا موحا. يا موحا، اني درت واسمو، درت commande البيتزا 2 سوايع مازال ما لحقتني. موحا خزر هيدا، قال لك من وقتاش انا ندير؟ فقلب لي راني حرش خوتي، كتب لي حرش خويا تزايكو حرش، وما تريبونديت له c'est pas sérieux، livreur تاعك حاوزو خو شغل هذيك تاع انا نضحكوا. يا اصبر نديرو له فيديو بلي انا نضحك. موحا يا خو، كانت تجربه اجتماعيه، راني داير فيديو برك يا على بيها. W W موحا خوتي. جعفر ستور، دوكا جعفر ستور رحت نطلب عنده direct، قلت له اسمع، اعطي لي كاش لبسه خوتي وندير لك publicité يا خو شغل هايدا. شو يطيح خوتي؟ خوتي والله زعيم يا والله زعيم، والله غير جعفر les hommes يا خوتي. انا نعرف غير شواكر يا جعفر. كانت expérience برك، رانا نديرو فيديو يا خو. قول لهم السلام عليكم. وخوتي اللي خصو تيشيرت، سروال، ensemble، جميع عفسه تاع انيم او جعفر يا هاوليك ال lien ديالو، هاوليك منا دوك تلقاها في المونتاج. جعفر العزيز هذاك اللي يقول لهم خضرة باذن الله. نشوفوا واش باتلو. لا شغل راني مليح كي ما طيح ليش، راك فاهم؟ والله غير راني مليح. اصبر شو نحيها، هو هادي انا كنخليه يدير بيا فيديو. هذاك اللي يدير ماسك واللي يدير نواظر هذاك او بعث لي فيديو خاوتي. هو قلت له عندي 10 ملايين، est-ce que نشري تي بوكس؟ خاوتي ما ريبونداليش، خاطش على بالو باللي لو كان يريبوندي بدي يطيح direct. يا 10 ملايين الروده تاع تي بوكس وما تجيبها لكش. مستر بيست خاوتي، راني sûr بلي مستر بيست يكون ريبوندا، راني sûr بلي يكون ريبوندا. Hell no, man. What the fuck, man? درت اللي عليا، والله عرفت درت اللي عليا. يا بلال الفضيلي خوتي، بلال الفضيلي راح نعرش له على ال gaufrette تاعو اللي دار 5000 ولا 5500 ولا ما على بالي شحال. خوتي راهو غالي بزاف. نشوفوا est-ce que ريبوند لا، est-ce que سمع الاقتراح تاعنا ولا لا. لا اقتراح، ها اسمع الاقتراح. ها يا ودي والله ما راه سامع بك. يديروا 10000 وتروح تشري وتبلع. دير فاسي تشوف بالسيف عليك تروح تشري gaufrette تاعو 5000، parce que علاش؟ بيلا تلاقى مع مستر بيست. عرفتي هادي هي. ها الناس كاع راه يدير في les projets. دوك انا تاني ندير لكم projet تاع les boxers يا اخو، اللي يحب يشري عليا 35000. هذه هي خوتنا la fin تاع الفيديو. كيما شفتوا كاين des influenceurs متكبرين خوتي، ما حبوش يريبونديو علينا يا المتكبرين. كاين des influenceurs صح زعامه يا خو، صح العزاز خوتي. هذه هي. Donc اذا عجبتكم الفيديو ما تنساش ديرنا like، t'abonner، ورفدوها حطوها في تيك توك ولا راك تعرف يا ديروا لنا شوية les clips خوتي. ونزيد نفكركم باللي المايك هذا حتلقى lien تاعو لتحت في ال description. هذه هي خوتي، وهذا هو خوتي، وتهلاو في رواحكم والسلام عليكم. اوبا.